حكوميا أعلنت وزارة الأشغال أنها شارفت على الانتهاء من الخطة العامة لإصلاح الطرق ومعالجة جميع طرق المحافظات في آن واحد. وكيل الوزارة بالإنابة المهندس خالد الخزي أعلن أن هدف الوزارة التأكد من أي شبهات أثيرت في الفترة الماضية حول خلطات الإسفلت، وذلك من خلال الاستعانة بالمختبرات للتأكد من جودتها، مبينا وجود تعاون مع قطر في هذا الجانب، مشددا على أن الطرق التي عليها ضمان من المقاول سيتم اتخاذ الإجراءات القانونية في حقه في حال عدم تعاونه.